الكرام ومازلنا متواصلين معكم مع نجم نجوم الجزائر الشاب عزيز. الشاب عزيز رانا في فقره حكايتي. هذه الفقره هي من نسج خيالنا افتراضيه فيها لي تيتر تاع لي شونسون تاع الشاب عزيز. بزاف لي شونسون تاع عزيز اخترنا بعض اغانيك الناجحه والتي لاقت رواجا كبيرا. حكايه الشاب عزيز تبدا بان حكايه عزيز حكايه حنينه. هذه حكايه حنينه من كتابات تاليفي وتلحيني كما نقول حنايا وعجبت الناس بزاف. نعم. كتمتها بكري وزدنا عاودنا لها كما نقولوا حنا ريميك، والحمد لله زادت عاودت دارت رجعت شهره باهيه. نعم. اكابيلا عزيز. ملوم عليك اليوم ما نقول لك لا، مانيش نهضر في الخير غدوة نلقاها، هذا مكتوب ومحتوم والقلب رضاه، واللي في قلبك نعرفه ونعرف دواها. ياي هذه دنيا وهذو حكاياتها، حكاية حنينة والاخرى بالدمعتها. عزيز تعرف على وحده شابه الله يبارك كي الورده وقال لها لالا نواره. لالا نواره هي ريميك تاع عزيز الله يرحمه ويوسع عليه. نعم. غير كما نقولوا حنا درنا ريبريز وعجبت الناس، من اشاك فوا نروح الحفلات هكذا ولا العرس يدومونديوها باسكو فيها واحد لومبيونس. هي كوكا بنت الحاج هي تمشي على الجمار، وهي لالا درت التاج هن عليها ما نصبار. يا هي لالا نوره، هي لالا نوره، هي لالا نوره والموت خساره. زينك درباني على الكيفان. وياي زينة النسوان، وياي عمري حبك عذبني يا ودربني على الكيفان، يا عمري حبك هبلني. ويا مولاة الخانة. مولاة الخانة هي ريبريز الأخ الفاضل نحيوه بهذه المناسبة ومن هذا المنبر سي شعبان زموري المدعو شاب مامين العلمة. نعم. كانت نالت رواج وعاودت انايا وحصل لي شرف ويعجبهم الحال الناس والحمد لله. يا العينين كبارة، نعاودو هذه. يا العينين كبارة، يا شعرها يسلب الانظار، يطيح على الكتافة، يا يصبر قلبي يصبر. وراه كي قمر الليل. يا قمر الليلة زاهي وباهي بنجومو، يا والليل طويلة عدياني علاش تلومو. حكايتهم ما كملتش هي والشاب عزيز. عزيز قال لها علاش تعاديني. يا علاش تعاديني يا عمري وتعاديني، يا اللي في قلبي يكفيني يا عمري ويكفيني. والله كي شفتيني عايش زوالي. يا وراني على باليا عايش زواليا، هي قليل ماليا وهي الزين الغالية، راني على باليا ملي زواليا هي قليل ماليا ويا الزين الغالية. ولا دخلتينا لهذه الدوامة وحياتنا صعبتيها. فوتيها عمري فوتيها، حياتنا راكي ضيعتيها، قلتي راهو حكم فيا حاجة ما تبعدوا عليا، نسيتي باللي الراي ليا
كيما نحب ندير انايا، وعييت ما نوصي فيك وراني خايف غير عليك. عزيز غلطو بزاف وقال يا خالي. يا خالي خالي هي كاين دو فيرسيون، كاينه شاوي كاينه سطيفي، كاين فيهم زوج، وين هي فيهم؟ سطيفي بيان سور. يا خالي خالي ويا خالي يا خول امي ما ويا خويلي يا خول امي ما والغربه داتك وين داتك يا خالي راهو ذاق حالي. يضاق حيلي ضاق وهاد الليالي وما لقيت رفاق اللي ونسني ما لقيت رفاق اللي ونسني يا طول الليل الشمعة تقضي. مي معليش ويفرج ربي. يفرج ربي هي ريبريز للأستاذ مازوني. ويفرج ربي يا منظرة وقتاش يفرج ربي، يسعدوا ليامي يزهى قلبي، طلبي الله يا أمي طلبي. بعد مده من الزمن تلاقى مع صاحبه عنده بزاف ما شافوش وقال له اهلا راك هنا. هذه لا فيرسيون هذه درناها على الناس اللي تكذب بزاف في الوجه، شغل صرات له قصه كيما نقولوا احنا لصاحبه ويقول له باللي صرات لي ويمكنها له تحير انت كيفاه. هي تجي اهلا راك هنا واش راك لاباس، يعطيك غير حبست من الهضره وتمنشر في الناس، كنت كي تريح وتجمع تبدا القيل والقاله، ماك طالق لفلان لفلانه بنت فلان وفلانه. بقى يحكي هو عزيز تاع المتوحش وصاحبه قال عزيز قال له يا عزيز مازالك تعشق وتبطل. طبيعه فيا نعشق ونبطل، بصح انت ما لقيت لك حل وقعدي معايا راكي حدايا تروحي ليا راني نفشل. واش ندير انا؟ ياهي واش ندير انا وحاسدوني فيك وغاضوا قلبي هي هما القوم العديانة وماني مانية وما تهنية. وراني عييت معاها وقلت لها هنيني يا بنت الناس. في كل صباح نتلاقى معاك وتطيح عيناك في عيني، نحس بقلبي راح معاك، ما بقى لي والو في هذه الدنيا. تشوكا صاحب عزيز وقال له اسكو هاد الهضره كاينه منها صح؟ قال له نعميه، قال له يا ويلي يا ما على صاحبي. يا ويلي يا ما ويلي يا ويلي يا ما ويلي يا ويلي يا ما ويلي، بهذا الصحبة خليني يا حبابي ويا صحابي ويا ابن عمي، ويلا ماشي للصيف سيروا داهموا ليا. وما على بالوش باللي الزمان تغير. يا والزمان تغير، الحباب ما بقاو حباب، الاصحاب ما بقاو اصحاب، كان هين راحت لي هذه. نعم معليش. والراجل كي يتقاس. وهذيك الليلة محبة خلاص خلاصة، ليلة طويلة كي رقدت الناس، قعدت نخمم خبطت لي في الراسة، شحال صعيبة الراجل كي يتقاس. عزيز قال الراجل كي يتقاس يصرالو كي يطير العلالي. يطير العلالي وطير مع الصباح، طير العلالي وطير مع الصباح، يا العلالي وطير مع الصباح، ادي سلامي غير للناس الملاحة. عزيز حب يقدم نصيحة لصاحبه، قال له ننصحك تهلا في والديك باسكو في الدنيا هذه الوالدين مثلهم وين. ويا خويا راني نوصيك، الدنيا إلا دارت عليك وزادوا حبابك سمحوا فيك، عيط بابا يعزم ويجيك. ونديروا افير صاحبي.
صاحبي ولا صحيبي ما فهمناش كيفاش. يا صاحبي. صاحبي نعم. خلوني ما تزيدوش عليا، يا اللي فيا يكفيني وربي عالم بيا، خلي فيا يكفيني وربي عالم بيا، يوراني توحشتك ونارك شعلة فيا، وصحايبي منامي وشريكي يا رمزي ما تفكرنيش اصحابي يا عمري راحت ومشات، خليني كتم سري ونخبي دمعات، ما تفكرنيش اصحابي يا. وكيما قال لك راسك دير. صرف كيما تعرف، كيما قال لك راسك دير، الناس قالوا يخرف، يا خويا دير لافنير، يا خويا ودير لافنير. في كامل الجيري حنايا القانون بدلناه. كان يا ما كان في قديم الزمان، واحد ما على باله بواحد والغاشي كامل فرحان، يا القانون بدلناه والراجل عرفناه، والمليون صرفناه والفايدة قول لي كيفاه. نعم. إلى هنا انتهت حكاية الشاب عزيز. مازلنا متواصلين معكم مشاهدينا الكرام. جنقل ونعود.